Hafta 10 gündür Akçakale'de Suriyeli kardeşlerimiz için bir kampanya başlattık. Bu kampanyanın adı Suriye'den gelen muhacirlere ensar olma kampanyası. Biz bugün yaklaşık bir saattir dağıtımda bulunuyoruz. Yaklaşık 10 eve yardım paketleri hazırlayıp dağıttık. Ve daha da elimizde birçok Suriyeli kardeşimiz mevcuttur. Bu ailelere tek tek ulaşıp derneğimiz aracılığıyla hayırseverlerden gelen yardımları dağıtıyoruz. الله يسير عليك. البسي شو سير سير تكبر يصير عليك. زين كويس. صغير صغير. السنة الجاية يصير عليها. شيء واحد النوب هناك إذا ما صار يغيرونه. السلام عليكم. طيبين عارفين. الحمد لله رب العالمين. اسمك خير؟ الياس. الياس الياس محمد غزاوي. منين جيتوا عاملين تربة؟ من دير. من دير الزور. دير الزور. شلون الوضع الحين في دير الزور؟ ايوه والله الطيارة تقصف فينا والمدفعية صبح. كم واحد انتوا هنا قاعدين؟ احنا هنا 24. 24 واحد. أطفال كم واحد؟ ها؟ أطفال؟ أطفال يعني كلياتنا 24. 24. دي هذول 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 وين؟ هاي من عيلة واحدة. شنايا عندك؟ شنايا عندي. شنايا. شلون الأجار هنا؟ ايش قد والله الأجار، والله الأجار 300 أو 350. 350 ليرة تركي. تركي. منو قاعد يوفيها الحكومة؟ والله كنا أهل الخير. أهل الخير. احنا جينا بطريقة يعني. ايوه. يا عمي أمرك شيء منا غير تريد منا شيء؟ احنا دعمنا أهل الخير. والله زاد كثر خيركم، اللي يجي منكم كثر الله خيركم. احنا التل الابيض جميع يد العون. يا اهلا وسهلا. ايه بالترك يا يا ايه وصلوا الجماعة اهل الخير ولقيناكم والحمد لله وان شاء الله كثر الله كثر الله خيركم يا رب. انتم مهاجرين واحنا من الانصار ان شاء الله. احنا اهل يعني. ايه نبقى اهل. وانما المؤمنون اخوة. نعم نعم احنا اهل واخوة. عمرك شيء عمي ناخذ منك؟ الله يكثر خيركم. احنا نريد منك بس الدعاء. والله ندعي لكم، والله ترانا من ندعي بالليل والنهار نقول الله يطول عمره الانسان مثل ما تقول جيد، وهالشعب هنا يعني كثر الله خيره من اجينا احتفلوا بينا، يعني هذا جاب لنا بطانيه، هذا جاب ولا على الارض كنا ننام. شايف شلون؟ الحمد لله رب العالمين. شو اسمك؟ الله يجزيكم خير. شهد؟ شهد. ابوك وين؟ شهد. انت شو اسمك؟ مجاهدين. الله الله ينصركم وينصر الاسلام ان شاء الله. جميع ان شاء الله. محافظة الله يسلمك. السلام عليكم. السلام. دعونا. يا هلا بكم.